السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله هذا الفيديو غيكون بالعربية. علاش بالعربية؟ درت بزاف ديال الفيديو بالفرنسي وكانوا بزاف ديال لي رومارك لي كومونتير الناس تيطلبوا باش ندير دي فيديو بالعربية. غنحاول ما امكن نلبي الطلب ديال الناس هادو، وان شاء الله الا عجبكم الفيديو بالعربية، الا عجبكم لي الفيديو بالعربية نديرهم ان شاء الله بالعربية. Sinon on va essayer de trouver une solution, soit faire des vidéos mix ou là on va voir. اليوم ان شاء الله نهضروا على غندير انا ريزومي واحد الملخص على اريما. شنو هو اريما؟ شنو هو لو سيستيم اريما؟ كومون يفونكسيون، كيفاش خدامين اريما، كيفاش يخدم، شنو هما لي زيتاب. وغنهضر ان شاء الله على لا كريت سيليكسيون، كيفاش تنقيط بالنسبه للسيليكسيون ديال الكانديدا. اول حاجه خصنا نعرفوا بان قبل ما نهضروا على اريما بان ليميغراسيون يعني الهجره في كندا هي من لي بوفوار ديال الفيدرال، ولكن بالنسبه لكيبيك عندها واحد ديليغاسيون، عندها واحد لونطونط مع الفيدرال، يعني واحد لونطونط اللي سيناتها في 1900 في التسعينات تتمكنها انها تعزل الكاتيجوري ديال لي ترافايور كاليفي، يعني الخدامه العمال المؤهلين عندها الحق انها حتى هي تعزل براسها. داكشي علاش دارت السيستيم، داكشي علاش كيبيك الا بغيتي تجي كوم ترافايور كاليفي تدوز على كيبيك، وعندها عاوتاني الحق انها تعزل لي زيتيدو، وعندها الحق انها تعزل بعض الكاتيجوري ديال اللاجئين. المهم بالنسبه لاريما اول حاجه خصنا نعرفوا بانه اريما ماشي بروغرام ديال ليميغراسيون. اريما سي فري بانه تيسيروا به البروغرام ديال الترافايور كاليفي، ولكن هو سيستيم جيست باش يجيريو داك الناس اللي بغاو يطلبوا ليميغراسيون كوم يعني كعمال مؤهلين، تيحاولوا يمكن انهم يجيريو داك لي دوموند قبل ما يبداو تريطيوهم. بالنسبه للمراحل ديال اريما، اول حاجه وتنركز عليها ديما بزاف ديال الفيديوهات تنركز عليها، اول مرحله قبل كاع ما تحط لا ديكلاراسيون دانتيغي ديالك في اريما، اول حاجه هو القرار ولا ديسيزيون. خص بنادم ياخذ القرار ديالو بشكل صحيح، وباش ياخذو بشكل صحيح خصو يسول راسو علاش هو باغي ايميغري، وشوف لا سيتياسيون ديالو في البلاد شنو هي قبل ما ايميغري. علاش تنقولك ما الهضره هادي؟ حيت كاين بزاف ديال الناس تيديروا خطا انهم تكون عندهم واحد لا سيتياسيون اللي تكون مزيانه وتيجيو هنايا وتيتكرفسوا ولا تيندموا. وباش تنقول لك انا هادشي هذا حيت انا جو بيسيميست ولا ماشي متفائل، ولكن تنقول لك الحق. تنقول لك بان الحوايج اللي ما تيقولوهاش الاغلبيه، تيقول لك بان راه كندا الجنه، راه ماشي فري. راه كاين شحال من واحد تيخرج على راسو وتيجي هو العائله ديالو تيكون عندهم نيفو مزيان في البلاد، تيجي هنا وتيخسروا. ولكن بزاف ديال الناس عاوتاني تصلح لهم كندا انهم تيحسنوا المستوى ديالهم، المستوى المعيشي وبزاف د الحوايج. كاين اللي تيقول لك عاوتاني ليديكاسيون ديال لي زونفون، التربيه ديال لي زونفون داكشي، ولكن راه كاين عاوتاني التربيه ومشاكل ديال التربيه في البلاد، وكاين مشاكل ديال التربيه واحدين اخرين هنا اللي كثار ومعوصين كثار. المهم ما عليناش، هذا موضوع واحد اخر ديال لا ديسيزيون. هو تنبهكم انكم خذوا القرار ديالكم من بعد باش تدوز المرحله ديال انك قررتي وصافي عرفتي بانك كندا خدامه ليك وبغيتي تجي. ثاني حاجه خصك دير هو انك ما خصكش تخلي شنو عندك في البلاد وتبقى تتابع اريما. بقى خدام في البلاد اش تدير في البلاد ودفع اريما حتى تاخذ الوقت بزاف. ها انت دابا وصلتي قررتي وبغيتي تجي وعزلتي بانك تجي في اريما، لان كاين بزاف ديال الحوايج وحدين اخرين، بزاف ديال لي بروغرام وحدين اخرين، ولكن انت عزلتي انك تجي مع اريما. اول حاجه تدير انك تدير ان ديكلاراسيون دانتيري. باش دير ان ديكلاراسيون دانتيري تمشي للسيت ديالهم ديال ايميغراسيون كيبيك وتدخل اريما السيستيم اريما وتسكري واحد البروفيل، بحال تسكري ان كونط جيميل ولا ان كونط فيسبوك ولا نابورت. تسكري واحد الكونط، باش تسكري داك الكونط تدخل فيه المعلومات. هاد المعلومات شنو هما؟ تدخل المعلومات الشخصيه ديالك، تدخل على الخدمه ديالك، تدخل هذا الفيديو ان شاء الله غنديرو على الديتاي ديال شنو تدخل في السيستيم اريما. باش تدخل هادشي هذا عندك، باش تكري البروفيل ديالك، تكري الكونط ديالك، عندك 90 يوم باش انك تدفع، باش انك تعمر البروفيل ديالك. عندك 90 يوم. الا فات 90 يوم تيتمسح هذاك الكونط. خلال 90 يوم عندك باش تعمرو وباش تدفع ديبوزي لا دوموند لا ديكلاراسيون دانتيغي ديالك. ها انت عمرتي الديكلاراسيون دانتيغي ديالك وديبوزيتيها في ديك 90 يوم.
ديك الساعه تيبقى هذيك لا ديكلاراسيون دانتيري ديالك تتبقى فالابل، تتبقى الصلاحيه ديالها عام يقدروا يعيطوا لك في ديك العام. الا ما عيطوش لك في ديك العام هذاك الكونت ديالك ما تيبقاش خدام عاوتاني، تيخصك تعاود تكري كونت واحد اخر لان الصلاحيه ديال البروفيل ديالك خدام عام. وفي خلال داك العام عندك الحق انك دير ميزاجور، انك تعاود تصح معلومات، تزيد معلومات، تنقص معلومات، دير اي حاجه في الديكلاراسيون دانتيري ديالك مادام انهم ما عيطوش لك. وفي هذاك العام يقدروا يعيطوا لك. الا عيطوا لك وتنتمناو ان شاء الله يكون خير، الا عيطوا لك تيصيفطوا لك ان انفيتاسيون باش انك دير ان دوموند دو سيليكسيون ديال سيليكسيون دو ان دوموند دو سيليكسيون لكيبيك، ان دوموند سيليكسيون بيرمانونت بور كيبيك. تدير هذيك لا دوموند، باش تدير لا دوموند تيقول لك هما شنو هما الوثائق اللي خصك تزيد مع لا دوموند ديالك باش ان الدوسي ديالك يبدا يطريطا. شحال عندك 90 يوم واحد اخر عاوتاني باش انك تجمع الوراق ديالك وتدفعهم في الدوسي ديالك. ديك الساعه تدوز من السيستيم اريما تدوز اللي كما كان قبل هو مون بروجي. دفعتي لا دوموند ديالك مع الوثائق كاملين يطلبوا لك. ديك الساعه تيديروا التريتمون، هما تيديروا التريتمون. الا قبلوك تيصيفطوا لك سيرتيفيكات سيليكسيون، وبهذيك السيرتيفيكات سيليكسيون تدفع ان دوموند دو ريزيدونس بيرمانون من الفيدرال. ديك الساعه صافي عزلات في كيبيك، ولكن خص الفيدرال انها هي اللي تقرر في الاخر انها تعطيك لا ريزيدونس بيرمانون. ديك الساعه شنو تقول لك الفيدرال؟ عطيني سيرتيفيكات سيليكسيون وتدفع لهم الكازي جوديسيير ديالك، حيت الفيدرال ديك الساعه تتكلفها بجوج حوايج: بالميديكال تدير فيزيت ميديكال، وتتصيفط لهم كازي جوديسيير ديالك وتدير ان دوموند دو ريزيدونس بيرمانون. وديك الساعه الفيدرال تطريط الدوسي ديالك، وان شاء الله الا كان خير تيصيفطوا لك لاكسيبتاسيون. وديك الساعه يمكن لك تجي ان شاء الله. ولا جيتي ديك الساعه واخا تجي لكيبيك عندك الحق انك تمشي اي بروفانس واحده اخرى، لان تتبقى بان تولي ريزيدون بيرمانون وعندك الحق انك تجول وتتحرك في كندا كيما عجبك. هادو هما المراحل ديال لا ريزيدون ديال اغيما. لو بروسيسوس كومون سا فونكسيون كما قلت لك، انك عندك الحق انك دير الميزاجور ديال الدوسي ديالك كما بغيتي توتولون. عيطوا لك ديك الساعه يمكنش عيطوا لك صيفطوا لك ان انفيتاسيون، ديك الساعه الدوسي ديالك تيحبس. يمكن لك تزيد لهم شي حوايج اخرين بحال تزوجتي شحال بحال هكا، ولكن ما يمكنش تزيد لهم مثلا تيست دو لون ديال لونغ ولا شي بحال هكا. ديك الساعه صافي هما ايزون اريتي، ايزون اكسبتي، ايزون انفيتي انفيتاك باش انك تدفع لهم ان دوموند. ما بقاش عندك ديك الساعه باش انك تغير شي حوايج. وخصك ديك الساعه الدبلوم ديالك داكشي خصك تشدو تكون يعني ساليتي قبل ما يعيطوا لك الساعه. ما بقاش يمكن لك انك تزيد مثلا دومون، تزيد ان ديبلوم ولا تزيد شي حاجه، ولكن يمكن لك تزيدها توتون في هذيك العام ولا تعيطوا لك. هذا بخصوص المراحل ديال اريما. دابا اجي نجيو نشوفوا شنو هي لا غريد سيليكسيون باش انك تدفع انت. شنو هما المعلومات المهمين اللي تديرهم في ديكلاراسيون دانتيري؟ المعلومات المهمين هو انك تدخل فين انت، اش من بلاد، تدخل لاج ديالك، تدخل لا سكولاريتي ديالك شنو قريتي، تدخل لي لونغ ديالك شنو هما اللغات اللي تعرف الفرنسي ولا الانجليزي، تدير تيست الا درتي تيست، تدير شنو هما لي ريزولتا ديال التيست ديالك في الانجليزي وفي الفرنسي، ليكسبيريونس دو طرافاي شحال خدمتي، لوفر دومبلوا واش عندك شي اوفر دومبلوا هنايا، شي يعني شي شركه عطاتك اوفر باش تخدم عندهم، وتيشوفوك عاوتاني واش فايت عندك ان اكسبيريونس، جيتي لكندا ولا قريتي في كندا ولا شي حاجه، ولا عندك العائله في كندا، تنقول لك العائله القريبه يعني خوت والام والاب والولاد. وعاد تيشوفوا عاوتاني مساله واحده اخرى، السيتياسيون فاميليال، تيشوفوا ديك الساعه واش مجوج ولا ما مجوجش. الا كنتي مجوج تيعطيوك عاوتاني نقاط على المراه. المهم هو بلا ما ندخل في الديتاي بزاف، لان غيكون ان شاء الله فيديو واحد اخر اللي نهضر اون ديتاي على كيفاش تيتحسب هادشي كامل وشنو خصو يتعرف. ولكن نقول لكم عاون كورو شنو هو المهم هو ان الا كنتي سيليباتير تيحسبوا لك على لاج والسكولاريتي، على لاج وعلى الخدمه سكولاريتي وعلى لي لونغ وعلى الاكسبيريونس وعلى لوفر دومبلوا وعلى السيجور اي فامي او كيبيك. تيحسبوا لك تيخصك تجيب على الاقل 43. علاش؟ لان لاج تيعطيوك عليه 16 نقطه الماكسيموم، والقرايه تيعطيوك عليها 26 الماكسيموم، اللغات تيعطيوك عليها 22 الماكسيموم،
ليكسبيريونس دو طرافاي تيعطيوك 8 نقاط الماكسيموم. لوفر دومبلوا تيعطيوك 14 نقطه على حساب فين لقيتي لومبلوا واش فاش من مدينه. المهم هادشي نهضروا عليه من بعد. و تيشوفوك واش ديجا جيتي لكيبيك ولا خدمتي ولا قريتي في كيبيك ولا شحال تيعطيوك 8 نقاط. هادشي كامل شحال الماكسيموم شحال يمكنك تجيب؟ الماكسيموم هو 94. الماكسيموم تقدر تجيب حتى دابا هي 94. فهاد 94 هذا تيخصك على الاقل تجيب 43. الا ما جبتيش 43 تتسمى سو إليميناتوار دومبلويابيليتي. الا ما جبتيش 43 راك ما مقبولش. هذه الاولى. ثاني حاجه بالنسبه لاج كاين عاوتاني إليميناتوار. الا ما كانتش عندك 18 عام خصك تكون عندك 18 عام او اكثر. الا ما كانش عندك 18 عام ما عندكش الحق. بالنسبه للسكولاريتي المهم هو انه خص يكون عندك على الاقل السكوندير. الا ما كانش عندك السكوندير على الاقل السكوندير راك ما مقبولش. خص يكون عندك السكوندير تعطيوك على بعض النقاط. نقدر نقول لكم شحال تعطيوك على السكوندير تعطيوك على 2 نقاط هي باش تبداو. الا ما عندكش السكوندير ما تعطيوك والو. بالنسبه لي لونغ تيعطيوك 0 حتى 22. الا ما دوزتيش التيست ديال لونغ تيعطيوك 0. دوزتي لي لونغ تقدر تمشي حتى 22 يعني عندك ما بين 0 و 22. لي لونغ سون با إليميناتوار. واخا ما دوزش التيست عاد تقدر تدفع الديكلاراسيون دانتيري ديالك. ولكن المشكله شنو هي؟ المشكله هو انك الا ما دوزتيش التيست عندك 0 راه سي ديفيسيل انك تجيب 43 المينيموم سي إليميناتوار وما يكونش عندك حظوظ. ونقدر نشرح لك هادشي هذا في فيديو واحد اخر. بالنسبه ليكسبيريونس عندك من 0 حتى 8 نقاط ليكسبيريونس. ما عندك موان دو 6 موا ما عندك والو. ومن 6 موا الفوق راه عندك حتى 4 سنين. واخا يكون عندك اكثر من 4 سنين تعطيوك الماكسيموم تعطيوك 4 سنين. علاش تعطيوك على 6 نقاط تعطيوك 8 نقاط. بالنسبه للسيجور لوفر دومبلوا 14 نقطه. الا عندك لوفر دومبلوا راه عندك طريق واحده اخرى. هذيك ديك الساعه تتسهل لك مسائل واحده اخرى نقدروا نهضروا عليها. هضرت في فيديو بالفرنساويه نقدر نهضر معكم بالعربيه حتى هي. وسيجور لا فاميلي عندك سيجور تعطيوك على 8 نقاط. هذا الملخص ديال اريما في هذا الفيديو هذا. الفيديوهات ان شاء الله الجايين عندي فيديوهات بالعربيه خاصه بالعربيه. علاش؟ باش نشرح للناس اللي عندهم بغاو يفهموا بالعربيه كيفاش كومون سا فونكسيون. غنشرح لهم ان شاء الله كومون الحسابات كيفاش هذاك الشيء وفين كاين الدغل. خصوصا فين كاين الدغل. انا شحال من واحد تيبقى غادي مدرب وما تيعرفش بان راه كاين الدغل مورا هذا الشيء. المهم ما عليناش. تنتمنى هذا الفيديو يعجبكم. الا عجبكم لايكو. وخصوصا الا عجبكم هذا الفيديو بالعربيه وبغيتو نكملوا بالعربيه ولا نديرو ميكس ولا نامبورت المهم ديروا كومونتير. وان شاء الله الا كانت الاغلبيه بغات العربيه نديروا العربيه ما كاينش مشكل. انا نهضر معكم بالعربيه ولا الفرنساويه كما جاب الله. المهم هو ان المعلومه توصل. والمهم كما قلت لك راه ماشي مشكل هو اللغه. المشكل هو المعلومه انها توصل ولا صبروا على المعلومه. هذاك هو المهم وان تفهموا شنو هو الديتاي مورا هذا الشيء هذا. وتنتمنى لكم ان شاء الله حظوظ في يعني في المشاريع ديالكم في البروجيات ديالكم.